بقول لك ايه؟ ايه؟ هو ده اسامه اللي انت جايبني نشتغل معاه؟ ايوه يا عم هو. يا ابني انت متاكد ان ده اسامه؟ ايوه يا عم هو. هو في ايه؟ مفيش يا عم، انت ما لقيتش غير ده وعمال تقول لي تعالى وراجل كويس. انا اسمع عنه اللي هو معوج ومتكبر وخده في مناخيره. انا اول مره اسمع الكلام ده، انا بقالي 3 سنين شغال مع الراجل ده ما شفتش منه حاجه وحشه، وبعدين انت تعرفه ولا عشيرته؟ الصراحه لا. يبقى ما تحكمش على حد الا ما تعاشره. يا عم تمام ماشي، لما نشوف اخرتها معاك. ده حوده ده؟ يا حوده؟ ايوه ابو مالك. تعالى واقف بره ليه؟ وهات الراجل اللي معاك ده. يلا يا احمد تعالى. اتفضل. انت بقى احمد اللي حوده كلمنا عليه؟ ايوه ابو مالك. مش ابو مالك برضو؟ اه ابو حميد. تشرب ايه بقى؟ لا والله تسلم الله يخليك. تسلم ايه يا حوده؟ روح هات لنا غدا ونتغدوا مع بعض، انا وانت ورأفت، واعمل حساب حلاوه وعمور. حاضر يا ابو مالك، اعتبره حصل اللي بتقول عليه. قال ماله صاحبك وهو بيبص لي كده ليه؟ مش عارف ماله، غريب قوي النهارده. بقول لك يا ابو حميد، تعرف تقول مريم بنت المتمريمانيه؟ اها سهل قوي. مريم بنت مرمر مش عارف اقولها. يا يحيى يا روبي حرام الوالدي. تعرفوا تقولوا مريم بنت المتمريمانيه؟ مريم بنت المتمريمانيه. ما هي سهله اهي. الصراحه انا مستغرب الكلام اللي انا سمعته عنك واللي انا شايفه فيك دلوقتي. وانت سمعت ايه بقى؟ في ناس قالت لي انك راجل معوج وتنك ومش حقاني واسلوبك مش حلو ومتكبر، واهم حاجه عندك مصلحتك والفلوس. الفلوس مش بتنضف المعفن ولا بتشبع الجعان ولا بتعلي الواطي ولا بتخليه جدع. بعدين معظم الناس عامله شبه البحر، اهو البحر من بره شكله جميل لكن لما بتنزله بتلاقي ميته مالحه وفي اناديل، ولو حد غرق فيه بتكرهه. ده يعلمك انك ما تحكمش على حد الا لما تعاشره. مش ده اللي كنت بتقول عليه متكبر؟ متكبر هو الكبر على مين؟ غني مات وفقير مات وكله بقى تحت التراب.